والاخوان كيف دايرين؟ بخير، مزيان، صحة بخير، كلشي مزيان. اليوم غنعطيكم الدواء ديال المعدة. شحال من واحد فيه المعدة وما لقاش الدواء، عيا خسر فلوس، عيا هادي والو. انا نعطيكم واحد الدواء ديال المعدة الله يهنيكم من المعدة. الدواء ديال المعدة هو هذا، انتم هذا هو الدواء ديال المعدة اللي فيه المعدة عليه وعلى هذا الدم هذا. هانتم كتشوف هذا بدا ياكل مخير هذا المعدة، ولا ما تخسر فلوس تمشي عند الطبيب وتمشي عند هذا هو الدواء ديال المعدة. ولا كنتي تقلعها كاملة احسن، كنجيب معاك شي حاجة صفراء تحيدها كاملة، راه مزيانه ما تقدرش تحيد هكا، ما تبغيش تحيد. كما كتشوف هذا هو الدواء ديال المعدة، الا كانت فيك المعدة هذا هو الدواء ديال المعدة، مر المعدة تضر بك. كاين هاد الاخر ديال الصغارين هادو، هذا سميتو الدوم، راه كلشي كيعرف الدوم هذا، يعني راه كلشي عارف. هذا باش تقلعها كاملة هادي، حيتي هذا عمر المعدة تضر بك، الا كليتي هذا عمر المعدة تضر بك.